جارتنا ام رمزي، بدها اياها دقيقة بس. سلمى يا سلمى. ماما بعدين بقول لك، بس دقيقة. مو بس انت مجنون، كمان انا مجنونة. كمان انت. عمر، عمر. قلتي لي كنت عند ام رمزي. شوفي يا سلمى، انا ام ومرة كبيرة، ما مستعدة اكذب حتى لو كان مشانك، فهمتي ولا ما فهمتي؟ ابراهيم بكفي، صار لك ساعة تحت المطر. من ايمتى ما بتحب المطر؟ لك يا اخي بحبه بس بكفي. يا اخي اتركني، انا بحب سلمى والمطر والورد والدنيا كلها. طب خلينا ندخل على شي قهوة بعدين بنكمل المشوار. لك اتركني لحالي، شو بدك فيني يا اخي؟ روح. ما فيني اتركك. عمر قديش لك ما عزفت على الجيتار؟ شي سنتين. تخيل هيك انت والجيتار وانا وسلمى ومكان مفتوح وبالليل وعزاف يا عمر، عزاف.